علماؤنا رحمة الله تعالى على من مات وحفظ الله عز وجل من بقي منهم، إذا كفروا إنما يكفرون لأمر ديني، إذا كفروا لأمر ديني. وأما الإخوان المسلمون وكذلك أهل الأحزاب إذا كفروا إنما يكفرون لهوى. الشيخ بن باز رحمة الله تعالى عليه والشيخ كذلك مقبل الوادعي رحمة الله تعالى عليه كفرا القذافي، كفرا القذافي. لماذا؟ لأن القذافي كان يطعن في الإسلام ويستهزئ ويسخر من هذا الدين، فكفراه. لماذا؟ لأنه يسخر يطعن في دين الإسلام، لكن ما أثاروا وقالوا خرجوا على القذافي إلى غير ذلك لما عندهم من العلم بأن هذه الإثارة فيها المفاسد وفيها الفتن ويلحقها سفك الدماء وكذلك استباحة الأعراض والأموال إلى غير ذلك. الإخوان المسلمون وغيرهم يكفرون على الهوى من أجل أن يصلوا إلى الكرسي وإلى المنصب. انظر مثلا حزب الإصلاح، الإخوان المسلمون عندنا حزب الإصلاح كفروا الحزب الاشتراكي في أول أمرهم، ثم بعد سنين فعلوا ذلك الذي يقال له اللقاء المشترك. اللقاء المشترك ضمن الإخوان المسلمين الإصلاح وكذلك الحزب الاشتراكي. فانظر كفروهم، ثم بعد ذلك أخذوا يفعلون العلاقات معهم. إذن تكفيرهم لهوى على عكس تكفير أهل العلم. وكذلك بعض الإخوان المسلمين من حزب الإصلاح كان خارج اليمن وألف رسالة في زمن حكم علي عبد الله صالح، ألف رسالة وسماها الدليل أو البرهان الواضح في كفر علي عبد الله صالح، ثم بعد ذلك رجع إلى اليمن ودخل اليمن وأعطى علي عبد الله صالح، وتعرفون خططه وما يفعله، أعطاه منصبا، أعطاه مرشدا للجيش، ثم بعد ذلك لم يحكم بكفر علي عبد الله صالح. إذن المسألة مسألة هوى، مسألة دنيا. فهناك فرق بين تكفير أهل العلم للذين يستحقون الكفر من أجل أن يحذر الناس هؤلاء الكفار وأن يحذر الناس عقائد الكفار، وبين تكفير الإخوان المسلمين وغيرهم من أصحاب المصالح والهوى وكذلك أصحاب المطامع الدنيوية. فبهذا نعلم بأن أهل العلم لربما يكفرون لكن لا يأمرون الناس ولا يثيرونهم بالخروج، وليس عندهم القدرة والاستطاعة على ذلك ولما يترتب على ذلك من المفاسد. هذا من جانب. وأما أولئك يثيرون الأمور وإن لم يكن كافرا يكفرونه من أجل أن يثيرون الناس ويخرجون عليهم من أجل أن يتسلقوا وأن كذلك يصلوا على ظهور هؤلاء الناس الأبرياء إلى الحكم وإلى كذلك المناصب.